اليوم ولاو الناس يعني يسقسونا انتم في الجزائر، يعني وصلنا يقول لك طيبوا غير بفخذ دجاج، يعني شغل تحشمي واش تقولي. يعني بعض المرات يعني نشوف يعني بعض التعليقات تجيني هكذا، يجوني des messages privés يعني. من ماشي من الجزائريين؟ لا لا، ماشي من الجزائريين. خارج الجزائر. يقولوا لك واش يقولوا لك خديجه؟ انتم تاكلوا هكذا يعني تحطوا بزاف نقول لهم ايه عادي، يعني الجزائريين كلهم عايشين يعني عادي. عندهم مفهوم اقتصادي بلي حنا les Algériens هذاك هو. عائلة تاع 5 ولا 10 ياكلوا فخذ دجاج، parce que كاين واحد les vidéos يخرجوا تقول لك بفخذ دجاج ديري عشاء عائلي. وكلي اسره. ولا بسردين. ديري عشاء عائلي. يعني هذه نعم هي بعض يعني باش يطلعوا لهم les vues لازم، نعم، للترويج، يعني باش العشاء ولا الفطور يجيك زاكي. شوفي، هو كل العالم فيه الاقتصادي، بصح ندير الاقتصادي اقتصادي، ما نحولش يعني مثلا اكله جزائرية نديروها اقتصادية كما قال لك الاستاذ، قال لك يعني نبدلوا من الجهة الاقتصاديه، بصح لازم تدوين الوصفات. شوفي، انا قلت لك لازم ندقوا نواقيس الخاطر. علاش؟ درك كما قال لك الوصفات بعد 10 سنين راح تتغير الوصفات، راح تولي كامل بالكاوكاو. نعم سالي.